أهلا بيكم في حلقة جديدة من بودكاست خطواتي. النهاردة عنوان حلقتنا بالعلاقات الأسرية السامة أو التوكسيك. مصطلح توكسيك دايما بنسمعه في العلاقات اللي فيها ارتباط. تسمع دايما واحدة تقولك الشخص اللي أنا مرتبطة بيه عاطفيا هو شخص توكسيك أو العكس. لكن لفظ أهل توكسيك ده لفظ جديد شوية علينا. دايما بنسمع أو بيطلب مننا كأبناء إن احنا نخلي بالنا من أهالينا، نبرهم، إن الأب والأم دول أهم حاجة في الحياة، وإن احنا مهما عملوا لازم نبر بيهم. طبعا الكلام ده مظبوط، بس أنا بقالي مدة بتفرج على مسلسل حدث بالفعل. مش عارفة في منكم متابعينه ولا لأ. المسلسل هما 3 أجزاء، آخر 3 أجزاء يعني. كان في حلقتين منهم أو مسلسلين بيتكلم عن الأهالي ممكن توصّل عيالهم لأنهي مرحلة. كان في اللي هو ال3 حلقات بتاعة شيرين رضا ودينا الشربيني أعتقد، في اللي هو كاملة. كانت في ممثلة عاملاه برضه، اللي برضه بتناقش قضية الأهالي وصّلوا عيالهم لإيه يعني. فالملخص إن المسلسلين اللي هُم جُم ورا بعض، أول مسلسل اللي هو بتاع شيرين رضا، إن أبوها وأمها وصّلوها لمرحلة إن هي حبستهم تحت المكان اللي هي شغّالة فيه، حبستهم 3 سنين، بناء على إن هُم كانوا بيأذوها بالكلام وبتصرفات. ف يعني وصلت بيهم إن هي حبستهم. القصة التانية اللي هي بنت تخينة، كان باباها على طول بيتنمر على شكلها وعلى وزنها. فالبنت لمّا كبرت قررت إن هي كل ما تيجي تاكل حاجة، أنا باختصر بس المسلسل، كل ما تيجي تاكل أكل اللي هي بتحبه تروح مرجعة عشان الأكل ما يخشش في جسمها وتتخن. آآ طبعًا المسلسلين دول يعني اللي أنا عرفته إن هُم طالعين من دكاترة نفسيين، إن الناس دي حقيقي موجودة. هي في الآخر قتلت أبوها برضه البنت دي. آآ فالموضوع طلع فعلًا في أهالي toxic بيوصّلوا عيالهم لمرحلة إن ممكن يقتل. آآ ما تقولوليش أصل هو مش مُبرر إن إحنا أبونا وأمنا مش كويسين، فإحنا نطلع مش كويسين. لأ، بس الفكرة إن في أهالي من غير ما تحس بتسبب عُقدة لأولادها من الصغر. يعني أنا دوري كأب وأم إن أنا أربّي ابني وأخلّيه أحسن حاجة، لكن في ناس من غير ما يشعروا بيربّوا عُقد وأمراض نفسية في عيالهم. يعني أنا قابلت حدث إن في بنت رافضة الزواج، رافضاه رفض نهائي، بتقول: "أنا مش عايزة أعيش مقهورة زي أمي، وبابايا باشوفه دايمًا بيضربها، فأنا مش عايزة أعيش نفس القصة." في ولاد رجالة بيتجوزوا بيكونوا حِمل على زوجاتهم، لإن هُم شافوا في بيتهم إن الراجل حِمل على مراته، فهو كمان هي تشيل وهي تعمل كل حاجة، وهو يبقى نَطْع زي ما بيقولوا. فالطفل بيطلع نتيجة أهله، بيتصبّغ بأهله. في أهالي برضه من غير ما تحس دايمًا بتفرّق في المعاملة بين الإخوة، ودي برضه كان سبب رئيسي في إن في عيال بييجي لها أمراض نفسية، وعيال بيكرهوا أخواتهم بسبب التفرقة. يعني أنا شُفتها بعيني القصة دي، واحدة عندها ابن شاطر دايمًا تفرح يعني بتفرح بيه قدّام الناس، تتكلم عنه، تتفشخر بيه في أي قعدة. على عكس إن هي ما بتجيبش سيرة ابنها التاني. لو عندها بنت حلوة تتغزل في جمال بنتها، ولو أختها التانية مش حلوة ما تجيبش سيرتها. دايمًا الأهالي بيحبوا يتفشخروا أو يعني إيه، يتكلموا عن العيال اللي هم ناجحين، لكن لو عنده أخ أو أخت مش شاطرين بيركنوهم على جنب، فده بيعمل مشكلة، بيفرق في المعاملة.
يعني برضه بأمارة الموضوع ده، في واحدة بتقول لي: "أنا مش عايزة أجيب عيال." هي متجوزة، "مش عايزة أجيب عيال عشان مش هاعرف، خايفة ما أعرفش أساوي ما بينهم، خايفة أظلمهم، خايفة أحب واحد أكتر من التاني فيتعقدوا زيي." طيب كل القصص دي بتقول إن في أهالي من غير ما تحس، ونحط تحت من غير ما تحس 30 خط، بتربي أمراض نفسية في عيالها. يعني في معظم اللي ذكرناه في الأمثال كتير أوي، في أهل بتقول كلام لعيالها بيجرح، بيكسرهم. في أهالي من كتر ما بيدلعوا عيالهم زيادة عن اللزوم بيبوظوهم. من كتر ما في أهالي بتفرق بين الإخوات بيأذوهم. فكل ده بيطلع لنا طفل بعد كده، شاب أو شابة، عندهم أمراض نفسية بيأثروا علينا إحنا كمجتمع، وبيأثروا على نفسهم وعلى اللي حواليهم. يعني برضو مثل تاني أحب أزوده: في أهالي من كتر ما بتدلع عيالها ودايما طلباتهم مجابة، العيال بتوصل لحد السرقة، بيمدوا ايديهم ان هم اتعودوا كل اللي عايزينه ياخدوه. وده مشكلة بتعملها الاهالي. في اهالي بيعلموا عيالهم ان انت اهم حاجة، وكل حاجة بعد كده ملهاش لازمة، وان حاجتك واولوياتك هي اهم من اي حاجة تانية في الدنيا. لو تقدر تدوس على الناس دوس، بس توصل للي انت عايزه. ده مش بيتقال بالكلام، ده من كتر ما الاهالي مش بتبقى واعية بتربي في عيالهم الفكرة دي. كل اللي انا قلته والقصص والمواقف، وده أكيد في ناس كتير لو ركزت هتلاقيها حواليها، بيربي أمراض نفسية. بس تخيل، اللي مفروض يبني طفل سوي نفسيا هو اللي بيبني طفل مريض نفسيا. اللي أنا عايزة أقوله إن إحنا ما نكررش نفس التجربة اللي إحنا مررنا بيها. بمعنى، الأهالي أو أنا لما أجي أتجوز فاكر إن الخلفة سهلة، أو أهم حاجة مثلا في التربية، أو إن أنا لما أجيب بيبي يبقى معايا فلوس أقدر أعيشه أحسن عيشة، أو أدخله أحسن مدرسة، أأكله أحسن أكل. ففي ناس مفكرة إن دي التربية. بس أنت لو، سوري طبعا في التشبيه، لو جبت بوبي أو أي حيوان أليف ربيته في البيت عندك، هتأكله وتشربه، توديه الدكتور لو تعب. احنا بنعمل كده مع عيالنا، دي مش حاجة، يعني حاجة كده ايه من عندنا. الفرق بين الحيوان الأليف، وأنا آسفة في التعبير، والطفل، إن أنا الطفل ده إنسان عاقل، عامل زي السفنجة، هيمتص كل حاجة هديهاله. فلازم أكون مؤهل نفسيا قبل ما أجيب عيال. إن الناس فاكرة إن الأطفال تربيتهم سهلة، أو إن أنا سهلة بالنسبة للفلوس، لكن هي صعبة نفسيا. إن أنا أربي طفل مؤهل نفسيا ده أهم 100 مرة من إن أنا أجيب طفل أصرف عليه. تربية الطفل نفسيا شيء مهم جدا. إحنا لازم نربي نفسينا قبل ما نربي عيالنا. قبل ما أفكر في الخلفة وإن أنا عايزة أجيب طفل واتنين وتلاتة، هل أنا مستعد نفسيا لحاجة زي كده؟ هل أنا لو الطفل واجهته مشاكل زي اللي أنا بواجهها هعمل إيه؟ هل هربيه بنفس التربية اللي أنا اتربيت بيها؟ هل هعدل حاجات؟ هل هلغي حاجات؟ الموضوع مش سهل. موضوع خلفة الأولاد وتربيتهم فعلا مش سهل. لو أنت مش قد التربية ما تجيبش عيال، هات حيوان أليف لو أنت معاك فلوس تصرف. لكن لازم أجيب طفل أساعده يكون عنده أخلاق، أساعده يواجه العالم، أساعده يحس بأن هو ليه دور في الحياة، أقوله إن الدنيا مش بتدي كل حاجة. لو جبت كذا طفل أقوله
إن أنت زيك زي إخواتك، كل واحد فيه ميزة غير التانية، مش معناه إن ده أحسن من ده، لأ، ميزتك أنت حلوة وميزته حلوة، إحنا بنكمل بعض، مفيش حد أحسن من حد. لازم أعلمه يسمع للي حواليه، يساعد اللي حواليه. لازم أعلم البنت وخاصة الأهالي اللي عندها بنات إن البنت جمالها الحقيقي في أخلاقها، في عقلها، في روحها، في محبتها. إحنا كأهالي محتاجين نربي نفسينا كويس أوي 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 قبل ما نربي أولادنا. لازم نعترف بينا وبين نفسينا إن أنا محتاج أتربى بجد، محتاج أكون مستعد نفسيا قبل ماديا إن أنا أعرف أربي أولادي. أنا بشوف أهل بيكرروا لعيالهم كل حاجة، بيتعاملوا مع عيالهم كأنهم روبوت. أنا محتاج ما اتعاملش مع ابني على أساس إن هو حيوان أليف، أأكله أحسن أكل وأشربه أحسن شرب وألبسه أحسن لبس وأدخله أحسن مدرسة. أنا عايز عيال سوية نفسيا، أقدر أديهم وقتي، أديهم طاقة، أديهم حب، مش أديهم فلوس. اتفرجوا على كم المشاكل النفسية اللي ممكن الأهل تسببها لعيالهم. ما تكونش أم أو أب بيطلع إنسان معقد ومريض نفسي للعالم. كن محب، حنون، معطاء، عطاء وقت ومجهود لأولادك. كل شيء هنزرعه كأهل هنحصده حتى لو بعد حين. تربية أبنائنا مش سهلة. كون أب وأم بيربوا عيال سويين وليس معقدين.